كل سيدة بتعاني من تسريب بصورة غير إرادية للبول مسبب لها إزعاج ومسبب لها عدم ثقة بالنفس وعدم راحة، كل ده بنسميه السلس البولي. السلس البولي بيحصل مع التقدم في العمر نتيجة نقص هرمون الاستروجين ونتيجة ضعف العضلات مع الولادات المتكررة. كل ده بقى حله سهل جدا في العيادة باستخدام الليزر. الليزر بيطلع حرارة، الحرارة بتعمل على إعادة بناء الأنسجة حوالين مجرى البول، وفي نفس الوقت بتحفز الكولاجين، فبتعالج من أول جلسة بنسبة 50%. بس إن إحنا دلوقتي ممكن نحقن حاجة زي الأوكسجين أو جلسات البلازما PRP اللي فيها عوامل بناءة، أو جلسات الخلايا الجذعية واللي بدورها بتعمل على بناء الأنسجة حوالين مجرى البول. كمان إحنا ممكن نعمل كومباينيشن باستخدام جلسات الليزر مع الخيوط التجميلية، وهي عبارة عن دبل نيدل BDO فيلرز، واللي بدورها بتعمل على تقوية العضلات حوالين مجرى البول، وبالتالي بنوصل لنتيجة مرضية بنسبة 100% بعد الإجراء مباشرة. معاكم دكتور إسراء عبد الرحمن، أخصائي الجلدية والتجميل والليزر والتجميل النسائي.